أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم. لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. ما شاء الله. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا. ما شاء الله. فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. يا سلام. الله. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنون. فالحكم لله العلي الكبير. الله أكبر. الله أكبر. الله. فالحكم لله العلي الكبير. أحسنت. ما شاء الله. الله يفتح عليك. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا. الله. ما شاء الله. رزقنا الله وإياكم جميعا. وما يتذكر إلا من ينيب. أحسنت محمود. ما شاء الله. زيدك. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره رفيع الدرجات ذو العرش
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. الله أكبر ما شاء الله. لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. الله أكبر. الله سبحانك يا رب. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. الله أحسنتم يا ما شاء الله. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين سلام. ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور والله يقضي بالحق. والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله